أهلا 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 بأصدقاء قناة مع مروة. أهلا بكم أصدقائي. الحمام وما أدراك مع الحمام في حياة مروة. أيوة، عايزة أقول لكم اللي أنا كل ما أبقى زهقانة وأبقى تعبانة أول حاجة بفكر فيها إن أطلع أقعد مع الحمام زي ما قلت لكم قبل كده. عايزة أقول لكم إن الحمام ده مش هسيبكم لحد إن شاء الله إن شاء الله أما كلكم تربوا الحمام، لأنه من الحاجات الجميلة اللي بتهدي النفس. ولما تقعد كده في وسطه وتشوف هو عايش حياته إزاي، وإزاي وهو بياكل وهو بيشرب وهو بيستحمى، يعني صراحة بتبقى متعة. عايزة اقول لكم طبعا ان مش عايزاكم تملوا من الحمام، لان احنا هنعمل حلقات كتير عليه. الحمام انواع كتير طبعا، زي اللعيبة والاسترالي والكينج والهزاز والبلدي. عايزاكم اما تيجوا تختاروا النوع البلدي مثلا، لانه هو مش مكلف خالص في الاكل، عشان الناس ما يقولوش الاكل غالي والحكاية والرواية. الحمام البلدي مش مكلف، لأن سبحان الله هو بيسرح في الأرض أو بيسرح في أي مكان، ربنا بيبعت له رزقه في الحقول والأماكن اللي زي ده. يبقى في نفس الوقت هنوفر حاجات كتير في ظل الظروف الصعبة اللي احنا فيها. عايزة اللي احنا نجتهد وندور على بدايل دايما، ما نوقفش يا جماعة، لأن الدنيا مش بتقف عند ظروف معينة، لا احنا مكملين فيها بإرادة ربنا إن شاء الله، وكمان بإنتاجنا. هيوفر معايا، والله بيوفر معايا في اللحمة، ووفر معايا في حاجات كتير. يكفي الحالة النفسية أو المزاجية اللي أنا بستمدها وأنا قاعدة معاه. طب انتي بتحبي الحمام؟ في ناس كتير مش بتحب الحمام عادي. لا، مش شرط اللي أنا بحب الحمام يبقى خلاص اعملي حمام. عايزة اقول لكم هفضل وراكم لحد ما تعملوا حاجات انتوا بتحبوها، حاجات انتوا عايزينها، حاجات انتوا جواكوا عايزين تعملوها بس مش عارفين تطلعوها ازاي. شايفين الحمامة وهي بتستحمى؟ بحب قوي اشوفها كده. بس المرة الجاية بقى هكبر لها المكان ده علشان يبقوا كتير كده، يبقى شكلهم حلو. يا جماعة انا هفضل معاكم ان شاء الله، مش شرط الموضوعات بتاعتي او الموضوعات اللي عندي ديت اللي احنا نتكلم فيها. انا عايزاكم انتم تقترحوا عليا مواضيع اتكلم فيها. انا اخصائية تربية خاصة، معلمة في المدرسة الفكرية، يعني ان شاء الله مش هنسى مجالي. يعني ان شاء الله هعمل حلقات عن التخاطب، عن تعديل السلوك، عن تربية الاولاد، وفي نفس الوقت يبقى في حلقات في الهوايات، حلقات في تربية الأولاد، حلقات في الرحلات. عايزة يبقى في تنوع، بس يا ريت في تعليقاتكم انتوا اللي تقولولي عايزين نتكلم في مواضيع نتكلم مع بعض، نختار مع بعض. وكمان أنا بشكر كل كل القنوات اللي بتدعمني، وبشكر أصدقائي جدا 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 اللي لبوا النداء زي ما بيقولوا. بشكر كل الناس اللي بتقف معايا وبتدعمني، وبرحب جدا بأصدقائي اللي انضموا للقناة. يا ريت، أنا عايزة أستفيد من خبرة كل واحد فيكم. إن كنت بتكلم عن الحمام أو عن الزراعة أو الحاجات دي كلها، إحنا بنعمل حاجة من التفاؤل، وفي نفس الوقت مستنية اقتراحاتكم. أنا مش عاملة قناة بمحتوى معين، أنا عاملة قناة منوعات لمواضيع كتيرة هنتكلم فيها. مش هنيجي على مجال واحد ونتكلم فيه، مش هنيجي على هوايات بس ونتكلم فيه، مش عادات وتقاليد بس ونتكلم فيه. لأ، احنا هنتكلم في كل حاجة تخصنا، وفي كل حاجة انتوا عايزينها نتكلم فيها، وتبقى موضوعات شاملة، وفي نفس الوقت لأول مرة تبقى موضوعات مختارة من الأصدقاء، من جمهور القناة. اعمل لنا حلقة عن كذا، اعمل لنا حلقة عن كذا. يعني فعلا انا جات لي امبارح رسائل كتير عن حاجات اعملها. كنت مبسوطة ان الناس بتتصل بيا وتقول اعمل لنا حلقة
عن كذا حاجة يعني هم اختاروها، شايفين اللي أنا أقدر أدي فيها. يا جماعة ما تنسوش قناة مع مروة، أرجو الاشتراك